ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين، ربنا يعود عليكم الايام بخير. النهارده جايلكم وصفه حلوه جدا، حلوه قوي بجد، عن تجربه شخصيه في كذا دوره فاتت. الوصفه دي حلوه جدا في ايه، وهنتكلم في ايه النهارده. هنتكلم ازاي يعني نساعد الطيور اللي هي تطور النمو بتاعهم بسرعه وتزود وزنهم، وكمان تعالجلك لو في بدايه كساح. طب الكساح يعني ايه؟ يعني الفرخ بتاعك مثلا بيبقى مش قادر يمشي على رجله، بتبتدي رجلي تتفتح عن بعضها. الفرخ بتاعك مثلا وزنه تقيل شوية، فمش قادر يمشي على رجله، المفصل بتاع الرجل الاتنين واجعينه مش قادر. فالوصفة دي تبقى حلوة ليهم. لو ابتدى الفرخ ان هو يفتح رجله، الوصفة دي برضو حلوة ليهم جدا جدا، هتفيدنا قوي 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 كمان في تسمين الطيور. طب ازاي؟ بجد المكون اللي معانا بجد فظيع جدا في تسمين الطيور وفاتح للشهية من الآخر. طب هنتكلم عن المواضيع دي كلها، بس اول حاجه كده نصلي على الحبيب المصطفى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هتشيل لايك للفيديو، خليكي معايا للاخر. بصي يا قلب اختك، إيه الوصفه معانا النهارده هنتكلم عن قشور البيض والتوابل العاديه اللي عندنا في البيت. بالنسبه لقشور البيض، كان عندي قشر بيض انا مجمعاه، ابتديت ان انا ادقه في الهون كده ان هو ناشف كده معايا، ابتديت ان انا اكسره خالص ناعم ناعم ناعم. وبصراحه للامانه عشان يتدق معايا بسرعه في ايد الهون وما يتعبكيش، حطي معاه شويه علف خشن. خلاص تبتدي تحطي شويه علف خشن وتبتدي تدقيه في الهون. عندك الكبه بتاعت الخلاط، ممكن تعملي فيها قشور البيض، بس انا الصراحه كان اسهل لي بسرعه كده بايد الهون، وكسرت قشر البيض اللي عندي. قشر البيض اللي عندي بجد رهيب جدا جدا جدا. بيعالج لك، يعني عايزه اقول لك ده كالسيوم من الاخر. لا تجيبي بقى كالسيوم حبوب، ولا كالسيوم دواء، ولا كالسيوم ابر، ولا كالسيوم الكلام ده كله. ده اساس الكالسيوم، ويمكن الكالسيوم كله في البيضة، في قشرها اكتر حاجة، في القشرة اكتر من البيضة كمان نفسها. فده بيخش لك على عظام الطيور على طول، يظبط لك فيها في نمو العظام. وكمان لو فيها بدايات إصابة بالكساح، أو مثلا الفرخ يكون تقيل معاكي مش قادر يمشي على رجله، الفرخ بتاعك ابتدى رجله تتلوي شوية أو تتفتح عن بعضها، البيض بصراحة ممتاز للحكاية دي. انا مش هقولك النهارده اكليه قشر البيض على العلف وبعد كده بكره هتلاقيه اتظبط، لا اصبري. يعني احنا مش بندي ادويه، يعني دي مش ادويه، دي حاجات طبيعيه. فاي حاجه طبيعيه بتعالج الموضوع، بس بتاخد وقت معاكي. فانت ما ينفعش تحطيه النهارده وتيجي بكره تقول لا دي وصفه ام علي اي كلام ما بتعملش حاجه. لا، الوصفه مع الاستمراريه. يعني قشر البيض ده لو يعني حطيتيه على العلف الدوره كلها ما فيهاش مشكله. طب احنا عايزين كمان قشر البيض ما بقاش للكساح بس، عايزينه يزود وزن الطيور. طب يزود وزن الطيور معانا ازاي، واستعملتيه ازاي يا ام علي عشان يزود وزن الطيور بتاعتك؟ بصي للامانه انا بعمله ازاي. دقيته كويس جدا جدا جدا، خليته ناعم. خليته زي البودر الخشن شويه، يعني زي البودر بس خشن شويه. ده قشر البيض. حطيت بقى عليه التوابل، الكزبره، الكمون، الزعتر، الكلام ده كله حلو جدا، بيشتغل معاكي معوي وتنفسي. يعني اي توابل عندك، وكمان شويه الملح العادي بتاعنا، مش ملح كمان اللي هو البيطري، لا ملح عادي. خلاص. كل دي كده معلقه صغيره معلقه صغيره من كل حاجه عندي في التوابل، رشه زعتر، رشه نعناع، الكلام ده كله حلو جدا والله يا جماعه. وبيطعم لك الفرخه. تيجي تذبحي الفرخه بقى مبقاش فيها ريحه الزفاره اللي احنا بنشوفها لما تكوني بتاكلي علف صافي. بتيجي الفرخه بتبقى ريحتها زفره الصراحه كده، وبين الجلد فيه يعني زي فيه سائل كده، مش تبتدي الفرخه كده يعني بصراحة من الاخر يعني بتبقى طعمها مش حلو قوي يعني. فلا انت لو خلطتي بقى مع التوابل والكلام ده كله، مره خلطه بصل، مره خلطه توابل، مره خلطه عيش زي اللي هقولك عليها دلوقتي، بتطعم الفرخه وبترمي معاكي وزن حلو جدا. يعني عايزه اقولك وزن لحم كمان، مش ريش والكلام ده، لا وزن لحم. خلاص. جربت معايا العيش بصراحه بينفخ لي الصدر نفخه رهيبه، يعني بيكبر لي الصدر الفرخه بيبقى قوي يعني، كمان من العيش ده بالذات لما بضيفه بنسب متساوية على العلف بيبقى يعني حاجة جميلة جدا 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 في زيادة وزن الطيور، وما شاء الله بترمي لحم في الصدر كتير قوي، ده عن تجربة شخصية. خلاص تمام. كنت الأول بوريكم الحمام بتاع الطيور، الحمام بتاعهم كويس جدا جدا. حلو، مفيش إسهالات. طبعا يومين كانوا حر قوي، حر وحر وحر يعني. فربنا يا رب يلطف بطيورنا. كنت ماشية طبعا بالفيتامين سي، كنت ماشية محلول الجفاف، بعصر لهم ليمون في الميه، الكلام ده كله. اهم حاجه نتابع طيورنا. طب الطيور دي حوالي عندها قد ايه؟ حوالي 19 يوم او 20 يوم بالكتير. ابتديت ان انا عايزه اضيف لهم العيش على العلف كوجبه واحده في اليوم، مش طول اليوم.
بصوا ما شاء الله بياكلوه حلو قوي ازاي، بياكلوا يعني وصفة العيش دي او خلطة العيش بياكلوها بطريقة رهيبة بجد، بتفتح نفسهم جدا جدا. وكمان زاد عليها كمان قشور البيض. قشور البيض دي غير ان هي كالسيوم فاتح للشهية من الدرجة الاولى، ليه؟ ريحة الزفارة بتبقى فيه، فبتجذب الطير لريحة العلف وريحة الاكل اللي انت بتحطيه، فبياكل كتير ما شاء الله وبيبان عليه. خلاص تمام. طبعا انا كسرت قشر البيض، حطيت توابلي الحلوه، ابتديت ابل رغيفين عيش كده نص بله واصفيهم خالص خالص من الميه، وابتدي ان انا احط كميه العلف اللي انا عايزاها. انا طبعا على حسب فراخي حطيت لهم حوالي نص كيلو علف على رغيفين العيش دول، وحطيت قشور البيض وحطيت التوابل بتاعتي، ابتديت اخلط الكلام ده كله في بعض واقسم على الطيور اللي عندي ياكلوا. انا وجبه العيش دي مش بخليها وجبة كبيرة، لا هي وجبة صغيرة بس قد ايه بتبقى غنية بجد، يعني بتجيب لي من الاخر. لو بقى كمان فراخي عندها اسهال ببتدي ان انا احط عيش، لما كنتش احط عيش ناشف على العلف بحط عيش مبلول نص بلة على العلف. العيش الردة والخميرة والحاجات اللي فيه الحلوة دي بتمسك بطن الطير على طول. اخر ما بغلب بقى في حكايه الاسهالات ببتدي ان انا اضيف عيش على علف. يعني كان زمان لما حد مثلا من اطفالنا او احنا يجي لنا شويه اسهال يقول لك ايه، كلي لقمه عيش ناشفه بجبنه، كلي بقسماطتين بكوبايه شاي تقيله. كل الكلام ده بينفع للطيور يا جماعه والله، يعني انا بكلمك فعلا عن تجربه وعن حاجات البلدي بقى من الاخر. دي حاجات البلدي اللي اهالينا كانوا بيعملوها زمان لطيورهم، لا كان بقى في علاج ولا في ادويه ولا اجري جيب مضاد ولا تنفسي ولا معوي ولا الكلام اللي احنا بنقوله ده، كل الكلام ده طالع جديد. لكن ايام زمان ما كانش فيه الكلام ده، وكانت ايام بركه، وكانت ايام احلى طيور واحسن طيور واحسن طعم واحلى تربيه واحلى انتاج للبيت كمان. فده عن تجربة شخصية وعن يعني اهالينا والناس الجميله اللي كانوا بيعملوا الحاجات الحلوه دي، كانوا بيكسروا شويه قشر بيض ويرموه ليهم بواقي اكل الكلام ده كله. بس احنا بنعمل الحاجات دي بس على بسيط، لان طبعا انتوا عارفين الفراخ البيضه يعني مناعتها قليله شويتين ثلاثه، يعني بيجي لها المرض عايزه اقول لك من الهوا كده، مش زي الفراخ البلدي ولا السيسو. فانا ابتديت ان انا اعمل لها الخلطه الحلوه دي عشان تربي معايا وزن شويه. وكمان يعني انا ابتديت بخلط لهم في العلف، فحتى وصفه العيش اللي انا حطيتها دي حطيت شويه علف ناعم على شويه علف خشن، وحطيت العيش المبلول نص بله مع التوابل بتاعتي مع قشر البيض، وابتديت اخلط واسيبه قدامهم. طب الوصفه الطريه دي او الاكله المبلوله نص بله دي بتبقى مره واحده في اليوم، وكمان في وقت ما يكون الحر شديد. يعني انت كده بصي يعني بتظبطي لهم الدنيا، يعني عارفه اللي بيقولك كده هاتي هاتي بطيخه طري على قلبي، انت كده بتطري على قلب الطيور بتاعتك. اه والله بجد تضحكي كده وفرفشي مفيش حاجه مستاهله والله. فانت كده بتطري عليهم الوقت لما يكون حر قوي قوي قوي، ما تحطيش علف خشن عشان هما بيبقوا خلقيين والجو حر وجوه حراره داخليه من الجسم، يعني حراره داخليه وحراره خارجيه اللي هي الحراره بتاعه الجو نفسه. فحرام طيورنا بتتعب بجد، بتتعب وبتنهج وبتموت. فلا في الوقت ده اعملي الوصفه الحلوه دي اللي هي النص بله، انا مسميها كده وصفه النص بله بصراحه. نص بله للعيش، وبتدي تخلطي عليه العلف، تخلطي عليه التوابل، تخلطي عليه الملح بتاعك، تخلطي عليه قشر البيض، وتبتدي تضيفيها. بجد بعد تجربة فعلا بعد كذا يوم هتلاقي لا الفراخ ما شاء الله عظمها قوي كده وجمد، الفرخة حلوة بتمشي معاكي، الفرخة مش هتكسح معاكي ولا بتدي بقى رجلها تتفتح على الاخر ولا الكلام ده كله. الفراخ معاكي هترمي وزن حلو جدا جدا، وهتنبسطي من الاوزان بجد حلوين، وهيفرقوا معاكي جدا. خلطة العيش ما تخافيش منها، خلطة العيش حلوة، خلطة العيش ما بتتعبش ولا حاجة، مش بتربي دهون ولا حاجة. بس اهم حاجة خلطة العيش المبلول بتبقى مرة واحدة في اليوم، مرة واحدة قليل في قليل. يعني انا عملت رغيفين على حسب طيوري، انت ممكن طيورك اقل تعملي رغيف واحد على نص علف على التوابل بتاعتك الجميلة، وتبتدي تضيفيها للطيور مرة واحدة في اليوم. بقية اليوم بتخلصي علفك العادي، علف ناعم لو انت لسه في اولها، علف خشن لو انت في العمر ال20 او كده، وتبتدي تحط لهم الطيور. وحافظي على طيورك، نضفي طيورك. انا كنت لسه الصراحة ما نضفتش، لكن هنضف بعد ما اخلص معاكم الفيديو ان شاء الله. يا رب النهارده اكون وصلت لك المعلومه واستفدتي مني حتى لو حاجه بسيطه نونه قد كده. كل سنه وانتم طيبين، ربنا يعود عليكم الخير يا رب ان شاء الله. العيد الجاي كلنا نكون على عرفات، ونكون ان شاء الله كلنا محققين اللي احنا عايزينه وزياده، وكلنا مبسوطين باولادنا وشايفينهم زي ما احنا عايزين، وربنا يكون رافع عنا الوباء يا رب العالمين، وكلنا نكون متعافين وكلنا زي الفل ان شاء الله. وان شاء الله نتقابل على عرفات بامر الله. صلوا كده على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.